إلهي وسيدي. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وبجبروتك الذي غلبت به كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء اغفر لي ذنوبا تهتك العصم أو تنزل النقم أو تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنبي ورحمتك أرجى عندي من عملي، فلا تكلني إلى نفسي يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم شفائي ودوائي، فأنا العليل وأنت المداوي، أنت ثقتي وأنت رجائي. إلهي أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وانصرني على من بغى علي. اللهم اجعلني لك شاكرا،
وذاكرا ومطيعا. رب تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد مقالتي واسلل سخيمة قلبي. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وارفع درجتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إني أعوذ بك من الفسوق والشقاق ومن النفاق والسمعة والرياء، وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون وسيئ الأسقام. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، أعوذ بك من شرار خلقك وأن يفرط علي أحد منهم أو يطغى. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقضائك راضيا. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب خطوت إليه برجلي أو مددت إليه يدي أو تأملته ببصري أو أصغيت إليه بأذني أو نطق به لساني. إلهي إني أحب طاعتك وإن قصرت عنها، وأكره معصيتك وإن ارتكبتها، فتفضل علي بالجنة وإن لم أكن أهلا لها. والحمد لله رب العالمين.
you.